السلام عليكم. كي دايرين؟ بخير، صحة لاباس؟ هانين. هنا عندنا السفلية فيها 68 مترو. يا بسم الله توكلنا على الله. 68 مترو دايرة 45 مليون قابل للتفاوض. 68 مترو هذه مستقلة، هذه يعني مستقلة بابك بوحدك. 68 مترو. عندنا مع الدخلة ديما غنمشيو على اليمين، عندنا الصالون. هنا عندنا الكوزينة بلا كور. هنا اون فاس معنا بلاصة الثلاجة، فران لاهوت، باقي الفران غير ركب لاهوت بلاص ماكينة الصابون. وهنا عندنا الكوزينة بلا كور. لا كور تقريبا في 4 مترو على 3 قل 20. لا كور كبير. 45 مليون قابل للتفاوض، يعني هوتا هادي ومشمشة الشمس ديال الصباح وديال العشية. تمنية وستين مترو. هنا عندنا واحد البريكة صغيرة، هادي الحمام. كيبقى عندنا بيت تاني، هذا بيت الوليدات كضرب فيه الشمس ديال الصباح. 68 مترو، 45 مليون قابل للتفاوض. والسلام عليكم. يعني مستقلة وعندك حقك في السطح، وعندك حقك في السطح. والسلام عليكم.